السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء، اليوم نتعرف على عطل جديد بغسالة كامبوماتيك 8 كيلو. مظهر العطل: الغسالة تعمل على كافة البرامج ولكن دون دوران المحرك، ويتناقص الزمن إلى أن تنهي البرنامج. عند فحص الكرت الإلكتروني نلاحظ احتراق المسار كما هو واضح في الصورة، أيضا ترياق المحرك. نقوم بتعويض المسار، أيضا تبديل قنطرة التوحيد والترياق الخاص بمحرك الغسالة. أصدقائي، سبب هذا العطل هو شورت في محرك الغسالة. بعد استبدال القطع نقوم باستبدال المحرك وتجربتها مثل ما بتشوفوا هلأ بالفيديو، تجربتها خارج الغسالة على شبكة خارجية. وقد قمنا بتعويض المسار وتبديل الديود الثنائي أو البريدج وتجربة الغسالة مثل ما هو واضح أمامكم بالفيديو. نلاحظ أصدقائي دوران المحرك بشكل عادي، دورة نحو اليمين ودورة نحو اليسار قبل الدخول بالتسارع. نلاحظ أصدقائي تناقص الزمن بشكل طبيعي. هاي مكونات الغسالة، عند التجربة نقوم بوضعها بشكل كامل. هلا بنشوف دخول المحرك مرحلة التسارع الأخير مثل ما عم نشوف في الفيديو. نقوم أصدقائي بجمع أجزاء الغسالة، الكف الإلكتروني والمحرك، وتجربتها على الغسالة. مثل ما بتشوفوا بالفيديو دوران المحرك يمين ويسار بشكل طبيعي. لاحظ أيضا صوت الريليه عند دوران المحرك إلى اليمين أو إلى اليسار. كما نلاحظ نزول الزمن مع بدء تسارع
دوران المحرك، أصدقائي، لهون بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو ونهاية هذا العطل. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.